السلام عليكم، كل عام وانتم بخير وصحة وسلامة يا ربي إلى كل شخص يتابعنا ويشاهد هذا الفيديو. وهاي جهالي فهد وضرغام طالعين جولة، وهاي العالم إن شاء الله فرحانة. وهاي جيل الألعاب حاليا يعني قبل ال 12، صار ب 12. نقول يا ربي كل عام وانتم بخير وصحة وسلامة، ويا ربي أمان، وإن شاء الله تحقيق الأماني للجميع يا ربي. وهاي التصوير على العالم، هاي مدينة الألعاب يعني الملاهي، العالم طالع الحمد لله والشكر، ووجود الخيرين، وجود القوات الأمنية البطلة. وهاي ضرغام، شو تحب تقول ضرغام؟ واصلا ما يعرف يقول. انت زين شو تقول فهودي؟ أقول عام خير إيه. وصحة السلامة. عافية، كل عام وانت بخير صحة وسلامة. وهاي العالم يوم شجرة الكريسماس ليش الموجودة، الناس طالعة وفرحانة، ويا رب يدوم الأفراح والمسرات على الجميع.